السلام وبركاته وفي قناة ماروك 58، سلسلة جديدة والحلقة الثانية من سلسلة فضائح الجزائر الكارثيه. غنشوفوا اليوم الفيديو الاول ديال السكن الاقتصادي او السكن الاجتماعي اللي كيفضعونا به ريوسنا وكيقول كيعطيوه للشعب. اجوا نشوفوه. شوفوا شبيبة، السلام عليكم. رانا هنايا، شوفوا في حسين طوال، راهم عاد كيما الناس سكني، حنا نسكنوا في راس العين. شوفوا سكنة كي دايرة، طبعا شوفوا سكنة كي دايرة هادي حنا نسكنوا في راس العين. شوفوا سكنة كي دايرة، عطاوها لنا هادي في حسين طوال في la Fleuriste. كيبكي على داكشي اللي عطاو. شوف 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 اللي كيبقى يقول حكا الجزائر فايتينا كيعطيهم. شوف السكن اللي عاطينو كي داير. شوف سكنة كي دايرة، شوف شوف، معمرة زيكو معمرة كلشي. هضرنا معاهم قال لك ما عندنا ما نديرو لكم. شوفوا سكنة كي دايرة، شوف. والله لا حرام عليكم، اقسم بالله لا حرام عليكم، عمبوكم وصلوا يعني شاف ضايله طوال. مهجورة بحال مهجور. بقاو فيهم كيقول لك الجزائر احسن منكم، كيبقاو كيقول لك حنا الجزائر احسن من المغاربة، كيعطونا السكن باطل. شو السكن اللي تيعطوهم؟ خربه، بركاسه ما تسكنش فيها، تسكن في بركاسه ما تسكنش هنا. شوفوا سكنة كي دايرة، شوف شوف شوف، معمرة زيكو معمرة زيكو. والله لا حرام عليهم، ما ارملة بويا الله يرحمها ميت ما كانش. مسكينه مرا ارملة وبا مسكين، هذا الدري باقي صغير مو ارملة. وشوفوا شنو عطات شي غير ارملة، شوفوا واش عطاوها. العلم الله الا كانت ماشي ارملة، ويلي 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 ويلي، كون ما كانتش ماشي ارملة، لا لا، كون ما كانت ماشي ارملة ديك الساعة وباقا صغيرة عطاوها حاجة اخرى. خبار في راسكم. يبقى معانا. شوفوا سكنة كي دايرة، شوف، والله لا حرام عليكم، اقسم بالله. ويلي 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 الحياة. لا حرام عليكم، هذه في وهران. وهران. راس العين يا ودي حصله وهران معلم. العم الله لا مشينا شي حاجة اخرى من غير وهران بعيدة. حلونا اليوم 11 juillet 2026. ويلي ويلي 11 juillet 2026، 11/7/2026، يعني جديد. حنا ما قلنا والو، حنا ما قلنا والو. عاش عمي تبون، خلي لينا عمي تبون. شوفوا سكنة كي دايرة، شوف شوفوا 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 الزيكو مطرطق، شوف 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 شوف، عم بوكم فوتوها لي شاف دائرة تاع وهران، عم بوكم. شوفوا سكنة كي دايرة، والله ما قديت. عيب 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 عليكم كاع، عيب عيب الشعب ديال هاد الحالة هادي. شوفين ساكنين، عيب. نتوما كتشوفوا انا ما جبت والو، كلشي من الجزائر، كلشي من الجزائر، انا ما قلت والو، انا كنتفرج بحالي بحالكم. خوتي راني في وسط الباطيمات، شوفوا. هذا مالو تا هو اللي في وسط الباطيمات، هذا مالو هذا؟ كيف يخراو على رواحتهم، شوف. يلاه، ها هو مع الدخلة وجبد لنا الخرا. والله غير يخراو على رواحتهم. حشومة عليك يا عمي ووقت الغدا دابا، حشومة عليك، حشومة عليك يا عمي. خوتي يا الناموس كلينا في الليل والذبان، شوف. يلا شو الحال؟ ها بن عمي، شوف هذو كاع باطيمات هذو، شوف اكو تشوفهم. كنشوفهم والله الا كنشوفهم عمي. خراو على رواحتهم. شو كيجبد الحشاكم؟ هذاك الشيء كتجبد هذاك الشيء تا واش ما فهمتش. يبلطوا على رواحتهم ومسكرين على رواحتهم في الديار. ويوسخوا على رواحتهم، شوف اكو تشوفوا الزبل والفوحه، شوف الحالة كاع ماشي منقيه. على ما تنقوش رواحتكم يا الصايشين، عليه عليه. والله يمك، والله يمك، انا بعدا جاني بحال هكا، انا بعدا جاني بحال هكا. على ديروا شوف والله غير تبهديله، وكتشوفوا منا ومن هي الناموس كلان تزبين، والله غير هي كارثة. شوف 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 اكو تشوفوا. والله تا شفنا، اقسم بالله تا شفنا عمي، غير كمل راك غادي مزيان. واش خاطر واش يشرو هتكتو، واش يشرو، واش هذا جاني بحال ما كاملش، والله جاني بحال مقيوس. اش بان لكم؟ والله اعلم، الله اعلم، كنسحب الكلام ديالي، الله اعلم. يشرو خاوتي، شاريين واحد شاري في دارو داير 4 باستيات ويسكر على دارو بالناموس وبرا يخرع على روحو. الله يرحم باكم، شحال من كلمة قالها ديال، والله شحال من كلمة قالها صاحبي بزاف. والله مسخين صايشين، هذو تسكنهم في باطيمات، والله غير تبهديله ما ينقوش. وكانت تدخلوا les caves راه الناموس ياك. عمي لا ما تعمتي، ما عرفتش نقول لك باش نشرح لك. هاد الناس اللي كيلحوا هنا راه ما كايناش الشركة اللي كتجي كتهز الزبل باش كدية المطرح ديال النفايات، كيتم التدوير ديالو، كيتم الطحن ديالو، كيتم الحرق ديالو. يعني هاد الناس راه هما خاصهم يهبطوا ويتشكاو لان ما كاينش عمال النظافة اللي تيهزوا الزبل، حاشاك. وحاشاني وحاشا المتتبعين. دابا انت جاي كتحاسب الناس اللي كيلوحوا، فين بغيتي يحطوهم هاد الزبادة؟ فين بغيتي يديروه؟ خلوه في الدار؟ ما يمكنش. حاسب عمي تبون اللي كتنوض حتى باينة كتقول عاش عمي تبون. كل والزبان الداخل نوريكم، والله غير كارثة، كارثة كبيرة، والله غير كارثة كبيرة خوتي. راه صاري بخ كيشا كيشا. هذو بعد يسكروا على رواحتهم في الليل، يسكروا على رواحتهم في الليل، سكروا على رواحتهم. ما قال والو، والله ما قال شي حاجة بالرب، شبعان هضره وما قال حتى شي حاجة. خاص فيش حاسب عمي تبون اللي عنده السياسة ديالو zéro، واللي اصلا ما كاينش عمال النظافة اللي غيهزوا الزبل ديال الناس اللي كيخرجوا برا. هما كيديروا مجهود ديالهم كيخرجوا برا عادي كاي دولة في العالم. الجوع في الجزائر، ناري العدس، تشوف العدس كيديروا عليه وما عدس ما والو. كون كان شي عدس، كون كان شي عدس، ما عدس ما والو. واش الدرجة كاين المجاعة في الجزائر؟ حتى الدرجة كاين المجاعة بحال هكا، العدس كيضاربوا عليه كياخذوا في ميكات. كي قال عمي تبون قال كاين العدس وكاين الفاصوليا وكاين كيتشوب، اصلا ما عدس ما والو، ماشي طيب ديال العدس هذا. يا ياسر عينا خلينا هيا روح روح هاتساش هاتساش روح ها فين ها فين. علاش هكا؟ علاش؟ واش بصح كاينه شي دولة حتى هنا كتعيش هاد الحياة؟ واش الصومال هادي؟ نعم الصومال ساكن. هما ما حيدوش الميكات، باقي ما حيدوش الميكات. حنا حيدناهم شحال هادي، باقي ما حيدوش الميكات، لانه كيساهموا في التلوث، وانهم ما كيتروسيكلاوش دغيا وكيبقاو واحد المدة طويلة عباش كيتحيدوا من الطبيعة، وهذا مع العوامل التعليه. اش كيديروا هنايا؟ علاش عمي تبون تيكذب؟ يا ياسر عينا خلينا هيا روح روح هاتساش هاتساش روح ها فين ها فين. خير كاين، اش من خير كاين؟ سمعت واحد قال لهم خير كاين، اش من خير كاين؟ واش الناس بقى كتضارب على العدس طيب ما طيب تطيب هو هذاك. اش من خير كاين؟ لا زبل، لا شركة ديال الزبل، لا ديور ديال الاستفادة، لا. اجي تشوفوا الاستفادة في المغرب دول تيعطيهم 80 متر، 80 متر عرفتي كيدير من الداخل كبار، ماشي بحال هاد الزبل اللي كيعطيوه هنا يا صاحبي. هذا شنو بركاصه هادي، هادي بركاصه هادي. عاونونا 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 ودي قال لي زيد شوية. عاونونا يا جماعة بالماكله. واو وقلا كلام منو رجعوا نادي. شوف شحال اللقطة. خير كاين، عاونونا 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 بالماكله برك يا جماعة. كلام منو؟ عاونونا يا جماعة بالماكله، عاونونا يا جماعة بالماكله، عاونونا يا جماعة، عاونونا بالماكله. صاشي محاضرة، صاشي محاضرة، عاونونا بالماكله. كلام منو رجعوا باش ياكلوا من وحده اخرين. ناري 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 ناري، لا حول ولا قوة إلا بالله.